الله يمسيكم بالخير. محطات البنزين الحين هناك زي العادة الواحد يدفع ويحاسب، هنا في تعبئة ذاتية، يعني يقدر الواحد ما يكلم ولا عامل، يجي يعبي ويمشي. خلوني بوريكم. بسم الله. تجي تحط مثلا المبلغ اللي انت تبغاه، مثلا بحط 10 ريال. تشوفون هنا هذه الشريحة الإلكترونية، تقرأ وتعرف السيارة متبرمجة، هذا اللي تأشر. خلاص تشبك وتعبي انت من نفسك، والحين بدون أي مساعدة وبدون أحد بيبدأ العد ويبدأ يحسب لي ويعبي لي، حتى ما في أي موظف، ولا تدفع فلوس ولا هات الباقي ولا شيء. هذا هو بدأ يحسب 10 ريال، وبعد ما أخلص أشيل الهوز هذا وأحطه، ريالين 3 4، ولا صرف ولا هات فلوس ولا أخذ فلوس. خلصت 10 ريال أرجع أفكه وأحطه. وهنا هذه اللي تشوفونها، هذه شريحة ذكية تكون متبرمجة ومسجلة في السيارة، فيها الخدمة هذه كنترول. هذه الخدمة تسجلها على السيارة، ما يحتاج السواق تعطيه فلوس، بس يجي ويوقف ويعبي بنزين ويمشي. وهذه تنفع للعوائل اللي عندهم سواقين، بتسوي كنترول الميزانية حقة البنزين على اسمها كنترول. موجودة محطات ساسكو في كل مكان، يقدر الواحد بجوجل ماب يشوف وينها ويقدر يطلب ذي الخدمة ويركبها وخلاص يرتاح، ما عاد يحتاج يعطي فلوس، كم عبى، جيب فاتورة، رد فاتورة، بتريح راسك. حتى الشركات واللي عندهم اسطول سيارات في بطاقات مسبقة الدفع وفي آجلة والشريحة، وتقدر تصدر تقارير وتدير مصروفاتك من الموقع. بصراحة شيء جبار وخدمة مميزة بتريح صراحة الكثير. شريحة تلصق بالتانكي بحيث إذا جاء مسدس محطات إدريس دخل هنا يرتبط مباشرة مع الشريحة ويعبي على المبلغ اللي أنت تبي مع الرصيد اللي أنت موفره بالشريحة. وش يدلك ان الموضوع ليس ربحي بقدر ما هو توعوي. يقدر اذا بيربح ادريس يجي لين باب بيتك فريق تركيب يركبها لك، لكن يقول اللي يبيها ويبي يسيطر على الامور اللي عنده يجي لمراكز الخدمات اللي عندنا وحنا نركبها له بظرف 4 دقائق. شلون تعبي محطات ادريس؟ ركبت البرنامج هذا، تجي المحطة تفتح الدريشة تقول له واعي ب50، تسكر الدريشة. ايش معناها؟ يعني عب لي ب50 ومع السلامة بمشي بدون ما ادفع لك هلله. وين ادفع؟ لما تدخل موقع ادريس وتطلب الشريحة وتعبي بيانات سيارك وكل شيء، تحط المبلغ اللي انت تبيه بهالشريحه، تروح فريق التركيب يركبوك اياها، انتهى موضوعك. طبعا وش فائدتها؟ اهم ميزه فيها اللي هي كفاءه الاستهلاك عندك بتكون جباره وتسيطر على بعض الامور الفارته، خصوصا مسويق. احد الشركات لما اجتمعت مع ادريس قالوا فائده الشريحه انها قننت مصروفات الوقود عندنا الى 43%. زي موتري لو اعطيه اي احد من العيال او العائله او شيء يروح يعبي بدون ما يدفع عليه الواحد، يفتح الدريشة يقول له واعي والمبلغ وخلاص. اما هذه البطاقة تشحنها من موقع ادريس اللي تصير انت تسجل فيه وحاط سيارتك فيه، تحط المبلغ اللي انت تبيه باي طريقة دفع، تعبي بها انت، تروح المحطة يمررها على المضخة يعبي، او اي واحد تعطيه.